انت راح تروح ودير بالك تباوع يمنى يسرى على النسوان ترى. يا وسام، راح اروح على جماعة الزيارة. وقف لك، كيفك تروح للزيارة؟ تعال تعال، وين راح تروح انت غير تقول لي؟ اخويا، راح اروح ويا يوسف ويا حموده، هذا دول جماعتي زينين. انت راح تروح ودير بالك تباوع يمنى يسرى على النسوان، ترى موتك والله. اخويا، ويني وين هاي السوالف؟ احنا رايحين بنيه لموسى بن جعفر. عافية حبيبي موسى، روح وادعي لنا وياك، وهكذا مصيرف. وينهم ذولا؟ تاخروا، صار لهم ساعة. ايه، ذولا جو. احنا جينا، شوف، جبت لك ارقام وانت بعدك صغير، اعطيك رقم تعطي لابني وانا وياك ويوسف بالنص. حمود، مو عيب عليك؟ ايش كبرك جدك تصير بعد؟ رايحين لزيارة بنيه صافية، حرام عمي حرام. يوسف، لك هاي فرصتنا وزيارة والنسوان هواي، اعطينا ارقام وهاي بالسنة حسنه. حمودي حمودي، انا اخوي وسام قال روح ويا ناس زينة، انا ما اروح وياكم، جايبين ارقام اودعناكم. موسى وقف، انا من هاي اللحظة هذني الارقام ونروح بنيه صافية.